قولي لي يعني انت بتقعدي ترغي معاها ولا لا بتتكلموا حبه قليلين؟ بنتفرج على التلفزيون شويه، نكلم ماما، نطمن عليها. اليوم كله تقريبا بنقضيه مع بعض. طب وبيبقى كلام بس ولا غنى وحاجات؟ طبعا لازم نطلع من المود شويه. تغنوا ايه مع بعض؟ هي تغني لك انت معلم. مش هتعرف. شغاله الصوت الاغنيه. انت معلم. ايه رايك؟ بتحب سعد المجرد؟ هي بتحب اي حاجه فيها هيصه. يعني في فيديو with دكتور انيتا this video هي بترقص فيه يعني كتمرين كعلاج طبيعي انها تحرك كل جزء في جسمها، وفي نفس الوقت تخاطب، يعني ان هي تتكلم تحرك لسانها مع اغنيه مع كلام. كيف اقرا امان؟ ايوه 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 انا عرفت انه زي ما كان خروج ايمان من بيتها مشكله عويصه استدعت ان هم يكسروا اجزاء من البيت وان هم يستخدموا ونش. فهمت كمان انه دخولها المستشفى استدعى بعض الاجراءات الاستثنائيه، يعني ما كانش عندكم سرير حجم يناسبها، الاوض كانت محتاجه تعديل. ايه الحاجات اللي عملتوها مخصوص عشان تتناسب مع وضع ايمان؟ والله اشياء كتيره جدا. انا هنا الاول انا بشكر شركه مصر للطيران لان هي هيئت لنا طياره نقل عملتها اسعاف طائر وساعدتنا كتير جدا ان احنا جبناها من الهند، وديت شيء لازم يذكر بالخير يعني. الحاجه الثانيه الاسعاف نفسه اللي هينقل ايمان من المطار جهز بطريقه، حتى الكرسي اللي هي بتاع الاسترتشر او اللي هي الترابيزه اللي هتنام عليها جهز بطريقه مخصصه جدا يحمل تبع لابو ظبي. نعم تبعنا احنا، تبع مستشفى برجية. تبع المستشفى نعم جابها من الطياره. فده طبعا كان مجهز بطريقه خاصه انه يتحملها. يعني عربيه الاسعاف التقليديه كان لازم ادخال تعديلات، لازم تعديلات عليه. فطبعا ده يقول لك قد ايه بقى المستشفى. احنا عملنا في المستشفى تغيير الباب، تغيير الحمام، تغيير السرير، كل ده هيئ ان هو يستوعب الوزن الزايد بتاع ايمان وحجمها. يعني باب الاوضه نفسه اتغير، باب السرير نفسه فصلنا سرير خاص، الاشياء كتيره جدا عملناها حتى ان احنا نستوعب الايمان يعني. This is a patient hoisting system for especially used for obese patients. It can hoist up to 500 kilos. So this device is a remote control. It's operated by the remote control, which is you can see which is connected here. So we have its accessory which is known as the sling. This comes according to the size of the patient. It comes in small, large, extra large, like that. So we select the option according to the size of the patient. So this is the device which carries the patient. What was your moment when you felt really that you're on the right track? Iman is getting better. When was that? The best part was when I met Iman during the last press conference. We had a big gathering of the press people from all parts of the world, and I had not met Iman for 15-20 days, and I had this fear when she comes in, and I was told by Dr. Yassin that we're going to bring Iman into the room. I was really panicking, whether she comes, she throws a tantrum, because it's not easy even for someone normal like me to meet all that press at one time. It's not easy, the press can ask so many things, and and the photographers, cameras. But to my surprise, I saw this young, beautiful lady, fully dressed up, fully confident, waving, and doesn't want to go back, smiling. So that was the time when I really felt happy, and that smile on her face meant a lot to me. So that was the real sense of satisfaction when I got dealing with Iman.